ما تدخلش امنه. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحيحه مزيان. نتمنىكم ديما بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن. كما كتشوفوا انتم خوتي حنا راه كتبقل تريد ليش راه حنا خرجنا خوتي تريد للبحيره ليش. نبقلو صافي. ملي كطيح الشتا كنشموا الريحة ديال البقوله. اجيو معنا خوتي، اجيو اجيو. ها انتم الحبايب راه تبارك الله البحيرة هنا غزاله غا بالماء ديال الورقة. ها السقا الماء الورقة نقي ماشي زعما الماء الخرارب ولا داكشي واعر. ايوا الواد مع الجنب. واخا خوتي نطلعو غنديو غا سميميت ندوقو الجديد. ها انتم ها غا سميميت ندوقو الجديد ما نفلتوشي بلاش. عرفاش غنديرو هادشي. وهذاك مزيان امل، الله يعطيك الرب اللي كنا في هذا الفيديو. حاجة وزيار ما عندك شي. شد الجهة كنت نشد فيها كلشي ندور على كلشي. يا ربي السلامة تازت على داك تريلال كي درتي له؟ انتي شاد امك اموينتي. المهم تستقنعوا عليه. اللهم هيدا وندقوا جديد. هكانا هكانا. المي هنايا. عنده النعناع. ندقولش. غنبقى الواحد. لفت هذاك. ما عرفت. المهم هاكا نبقى. ياه خلي التليفون. هذا لفت. قصة الحميضة. شوف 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 شوف. هاي. لا صافي ما نديروش حميضة بزاف. شوف تبارك الله الفلفلة هنايا. ها يا أميرة. شوفوا الفلفلة. ها الفلفلة حمراء ها اللي كتعش ديال التعمار. ها شفتوا تبارك الله موجودة هنايا. خير. ها انتم اخوتي تبارك الله هاد الخير. ها البحاير رجال البحاير وها اما داكشي د الربيع مازال ما نض، يعني راه عاد طاحت الشتا. بلاتي غادي نمشي نشوف هكا الا كاين شي. هذاك حطيويقه، هذاك صقعقع. كاين الثلجان، كاين الفلفله، كاين اللفت، كاين جلبانه، دايرين كلشي هنا. المهم ما غاديش نروحو بيدينا خاويين. ها انت اللي كيصور مشى وخلاني واحله، يد كتبقل ويد كتصور. هاد الدراري ما ينفعوا ما يضر. راه حنان فين هي؟ فين عاد جاي؟ لقيتي شي تما؟ والهينونه لقيتي شي تما؟ يلا اجي حطي داكشي فين، اجي شوفي هنايا. ايوا لقات خير ربي، راه دا هو يا سمود. ها حطيها فين على هذا، ما عندوش ظهر لي الحار نبيل والو. هاد حميده قد شوف هذيك القصة ديال هذا شو سميتو؟ شوفي الحبق، قلت لك. شوف على قصة الحبق. راه شجرني تبارك الله قد. شتي على قصة ديال الحبق حالا. شو هذا الحبق، شو على قلسه ديالو. شوف عندنا نديو الزريعه بزاف، ريحته شحال بزاف. ولا قلسه واعرة، ديرها في جيبك ديو الزريعه. وراه مازال ما بلغ هذا بالغ. شوف مقصل هذا انسان. ديري هنا في الجيب، ديري تنزرعوه. غا وحده وصل عن بلقة التاسع والروا والحرف. ها هايني هنا شي الروايح تبارك الله. يلا زيدي، هانتي في الاول والريحه كتعطعط من وراك ديال الحبق، تاع الحبقبق. واو راه داك قرصة قرنينه ما تقلعيهاش، هيا حداك. ايوا انا راه ظهر لي شي جوج لقيتو. شتا الفلفله الحمراء غادا تعمر يا حنان. ها كما كتشوفوا خوتي الخريجه اللي خرجنا السنة اليوم زوينة وممتعة ورائعة، مع الاجواء زوينة والطبيعة، الناس كيسقيو. الدري هنايا من العائلة عطانا اللفت، خلانا بقلنا تبارك الله. شوفوا على لفت شحال غزال. حنا رحنا كناكلوه الخضر اخوتي، شوفوا تبارك الله عشبعان ما حداه الواد، ورغه حنا كنقولوا لها ورغه، الماء ديالها حلو زوين طبيعي غزال. قشري يا قش، ها ما قشري قال لها شنو عطينا. ها انتم اخوتي قولوا الله يبقي الستر. كناكلوا اللفت خضر والله الا زوين وحلو شبعان ما. ها انتم يا ولد، ها البقوله اللي مطلعين اخوتي تبارك الله التريلين. عارفه خشي انا ما دكنتها وقرنينه كتحلي تما هم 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 هم. نصالح. زي ميكسه والبقرة ايوا الكرشك ليا. لا ما انت جبتي الموس. شوفي اش كيجني ويخبع، شوفي كيجني هذاك الزوينين. شوفي وجابهم، ويوك جابهم امين. والله الا انا اللي قلت له فيها. ما علينا، المهم امين عطاني الموس نجيبهم. ها كناكلوه قبل لا يدخل الكوكت. كيعجبنيش انا الكوكت، انا ما كيعجبنيش. تحرقني. كيعجبني كناكلو خضر. هذه باسله اللي عطيتني حان. هذه باسله. هذه الا تكوينه حلوة. هذاك الحمار زوين. معذور وخاطرهم يا اختي. ها انت. انا هاك انا خلقه. والله يجيب. هذا عصام، هذاك كان يطلعنا معاه وحنا. شوفي كيلاوي هذاك على البنوات شنو يطيحوا. الدراسة حتى هي هذا عصام كيحشاه. هذا شتي ديك الطويل وعلى نقصص على هاد الخشب قد السخط. تا التقصاص عندك ماشي فعلا. انا كاع ما كتعجبني القوله هاد الرقيقة بزاف. قصي سكتي الا غليظة خدامه. ناكلوها البهايم ماشي بزاف. المعلمة صبحت ناعسه. يلا جيت مع صاف خوتي، انا جيت لقيتها خصلتها وسمدتها وحطتها، انا جيت عيان. جيتي عيانه، انا جيتي عيانه. وانا اكثر منك، انا كبيرة عليك الله يرضي انت راكي باقا صغيرة. بقات هي في الكبر ولا في الصغر؟ يا شنو بقات هي في السفل. وماشي بنادم ملي كيكبر كيمشي للسفل. راه مازال دابا السفل دمي هو ديالي. ربما يكون احسن من ديالك كاع. هاي يا ودي الوالدة عيات مسكينه. يا انتم غادي ندوقوا البقوله العام الجديد. والله يجعل ربي يرحمنا. امين. ديما ماشي زعما ديال هادي اخوتي راه غتسقى، وغتشوفوا من جينا من بقلناها، يعني كلشي تسقى من البحيرة. شو القرنينه كي معليه يديوتها على راسها. لا القرنينه ديما من كتخصليها كدير هكذا. وفتايه اختي انا قلت لك البارح ملي كنت كنغسلها كنت كتهرس لي في يدي، زعما كندير لها. حتى هي باقا صغيرة ماشي كبيرة البقوله ديال مازال. دابا هاد الشمس ملي كتسخن كتكبر. ايوا خوتي خليكم معنا حتى نكملوا التقصاص ونتلاقاو معكم ان شاء الله. ما تمشيو، خليكم. ياك ويلي هاك على المرابع هاك. هذا الخير كذا الربيع. هذا باخوتي حنا سالينا، هذا بغا نردوها ان شاء الله صفر. هذه هي الربيطه الاخرانية. ورا البارح ملي جبتها بانت لي فيها نطيبها. ياك كنت غادي نطيبها وغناكلها، وملي غتجي في الصباح غتلقاي غا خبش. ايوا ما درتي. ايوا خافتي عزيتي عليا المشكل. خافتي نجي هنا نبقى عليك بالعادة. عزيتي عليا غتجي وتلقايني كليتها وغتبقاي تدعي وتصافصفي وتعطيني. دابا خوتي غنديرو الكسيكس ديالنا نردوها باذن الله طيب. وراه ما غاديش يهز، هي غتهبط حنا نزيدو ياك. ضروري ما عرفتناش كسكاس مع الكسكاس صغيور. ايوا حنا كنفورو، هي راه كتنقص ما كتبقاش بهاد الكمية هادي، كتولي شوية. قبشي قبشي ها زيد واش ما يتهرقلكش على الفرن. كرفص الفرن والله ماشي مشكل يتكرفص، ما غاديش ما كديريلوش ميكا. صافي هي حطاتو حنان على البرماي فور. ايوا تابعوا الفيديو حتى الاخر. كما كتشوفوا خوتي الشريميله ديالنا هي كتقلى نتوما، يعني راكو عارفين التوابل اللي كنضيفو حنا للبقوله، الثومه والحار والكمون والملح فقط، ودايرين الكزبر اللي بغى يدير على حسب يديروش. هنا البقوله ديالنا ما شاء الله تبارك الرحمن هي طابت وجدات. دابا غادي نقليوها ان شاء الله. بسم الله. داكشي راه واعر اخوتي وما تصوروش كتجي بنينه، وبالخصوص الشغل على القصعه. ما كرهناش نديروها على العواد، ولكن دابا مع شوية البرد والعواد ما عندناش موفرين داكشي علاش. مرة اخرى ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. انا جاني الجوع ومازالين حنا عاد كنخلط. كتهرقي شتك وغاب شوية الشغل راه عندك ما هواش. والله الا عمري عيني نخلط شوية بشوية، راه عندنا الكمية كبيرة. الله على قصع الله. هاي صراحة خوتي في هذا الوقت ديما كيجي يوم الربيع وطيح الشتاء وقع الخير، هذه الاكلة ديالنا المفضلة صراحة. اللي ما كلاش هذه راه شي ماكله في حياته كاع، صحية وكدير تعويضات الدم. اللي كيعاني فقر الدم يكثر في البقوله. غيصيبوها صحابك لا بحالك. لا راه تفتفي عليها. موفره دابا الحمد لله. دابا الناس اللي عندهم السقاره وكيجنيوها وكيبيعوها موفره في السواق. سمحي لي، الحاجة ملي كتبق ليها على يدك كتعرفي اش كديري. وكاينين الناس عاود اللي ما كيبقلوش غير كيشريو، ما تحكميش على اي واحد بحالك. انت كتخرجي تبقلي، الناس راه اغلبية ما كيخرجوش. انا ما وما كيعرفوهاش، بعد ما كيعرفش الربيعه انا هي اللي حلوة غياكلها يقطعها. انا بعدا ما كنتيقش ناخذ هذيك اللي كتباع، والله ما كنتيق، عمري كليت البقوله انا مشريه. بسم الله، الله اكبر. صحة وعافية يا جديد، أنا راضية عليكم يا وليداتي وكتوكلوني الجديد. ياك وياه الناس خوتي الصراحة ما شهيناكم في هالبقولة غزالة بالحامض. حنا ضروري كتعجبنا البقولة بالحامض، زيتون حامض. شوف القصعة اش كدير، شوف. شتي انت يا سناء بلاتي. يا ودي انا ديما صوريني، انا ديما بلاتي، انا ديما ضربني الجن. يرحمنا ونزيدو في الرحمة. ينبت الربعنا الغنم ولا البقر. صراحة خوتي اكله جميلة ورائعة، حنا اللي عندنا مفضلة في هاد الوقيته ديما كناكلوها، وكنقولوا علاش لا ما نشاركوهاش مع المشاهدين ديالنا. اي حاجة درنا كنشاركوها معكم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تقبلوا علينا وتعجبكم الاكلة اللي درنا هذا النهار، ونتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله، ونحبكم في الله، وبالسلامه عليكم.